لله صوت بالحق رفعناه لن نركع إلا لله لن نركع إلا لله لن نركع إلا لله نسلهم نسل اليهود نسلهم نسل اليهود آل خليفة وآل الحوت نسلهم نسل اليهود الشعب يريد إسقاط النظام الشعب يريد إسقاط النظام الشعب يريد إسقاط النظام قبضة المقاوم قبضة المقاوم الله أكبر قل للحاكم ربك أقدر الله